يقدم لكم برنامج يا فتاح يا رزاق من طرف مؤسسة التوفيق للقروض الصغرى بشراكة مع سيلاتك. يا فتاح يا رزاق يا مسهل الارزاق، افتح يا ربي على الشباب وحل عليهم جميع الابواب بالرزق والبركة، دور النعوره والحركة، وكل واحد ياسس مقاولته ويدير العز لصنعته. ايوا يا ربي يا ربي سهل على كل شاب وشابه مغربية يديروا مقاولتهم ويحققوا الاستقلالية المالية. وما تنساوش اي سؤال في بالكم كيدور غادي تلقاو جوابه في موقع بودور. المقدمة راها سالات وحلقتنا ها هي بدات. اليوم غادي نتكلموا على كيفاش نروج المنتوج ديالي في الانترنت. اول حاجة خصنا نعرفوا هي انه واخا يكون عندي موقع الكتروني مزيان ومقاد راه ما عنده قيمة الا ما كان كيشوفو حتى حد. هذا علاش خاصني نكون واعي اننا خصنا نوظفوا جميع وسائل التواصل الاجتماعي، نبارطاجي مع صحابي التجارة ولا الحرفة ولا الخدمة ديالي بشكل جماعي. وهاد وسائل التواصل الاجتماعي معروفة عند البادي والعادي، هي الواتساب والفيسبوك واليوتيوب. يا سيادي يكفيني انني نحل صفحة في الفيس ندير فيها صور وفيديوهات قصار على نوع النشاط المهني ديالي وننشرهم بين صحابي والناس. هكذا غادي يولي شوية بشوية المحل ديالي عنده شهره مقاولاتيه. في الحلقة الجاية غادي نتكلموا على طبيعة المقاولات، والحلقة الجاية بالذات غادي نخصصوها للتجارة. اذا قبل ما نختموا ندوزوا للخلاصه. التجارة الالكترونية اللي هي ال e-commerce مهمة بزاف لكل نوع مقاولاتي، ويمكن لي كذلك نستافد منها بالمجان او نخلص عليها الا بغيت مجموعة ديال الخدمات. وراكم عارفين زيد الماء زيد الدقيق، والله يجعلنا كاملين طريق في الضيق. وما تنساوش المسابقة باش تعرفوا على 5 الفائزين دروك. دخلوا دابا لصفحتنا بالفيسبوك بلا ما تقلب ولا الدور، راه سميتها بودور. جاوبوا على سؤال الحلقة اليومية وغادي تربحوا 5 الجوائز هديه. وملي تجاوب في commentaire غادي تحتاج دير j'aime و partage. ومن هنا الحلقة الجاية يا ساده الله يلاقينا في ساعة الخير مع شاده. وما تنساوش اي سؤال في بالكم كيدور غادي تلقاو جوابه في موقع بودور. قدم لكم برنامج يا فتاح يا رزاق من طرف مؤسسة التوفيق للقروض الصغرى بشراكة مع سيلاتك.